السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ التصوير 25/3/2025، مشتل الخصيب. هاي الارقام واكو خدمة توصيل. واليوم اجانا زرع جديد، خلينا نراويكم. نبدي هنا، هذا كليل الجبل. شوفوا ما شاء الله ارتفاعات كلش عالية وحلوة وخشنة، الشتلة خشنة. وهنا عندنا مزهر مثل ما تشوفون، هاي ازهار اكليل الجبل. عندنا هنا شوكة المسيح، عنب ما شاء الله، شوفوا كله دافع، وشوفوها ما شاء الله شلون خشنة. وهذا كله دافع العنب. عندنا هنا فراولة، هاي هنا الموسميات بعدين نرجع لكم عليهن. كف مريم هنا عندنا ما شاء الله ارتفاع تقريبا 1.5 متر. تين موجود عندنا، حمضيات هنا موجودة عندنا. هنا عندنا عين البزون تقريبا 3 ألوان. وهنا القطيفة أو الجعفري يسمونه. بس شوفوا هاي شوكة المسيح ما شاء الله شقد تقريبا متر، فوق المتر ارتفاعها. شوفوا ما شاء الله. كاريزيا. طبعا هنا عندنا الحمضيات، يعني يجي اخذ يعني كله بقداح. شوفوا ما شاء الله، يعني مو هيك. شوفوا هاي ان شاء الله ايام يطلع بيها. شوفوا القداح شلون كله مقدح، مو بس وحده يعني. هاي شوفوا كله، هذا كله قداح ما شاء الله. جاردينيا هنا عندنا، هنا هاي، هنا البرتقال والهاي كله بيه قداح. الياس، وهاي الجاردينيا كلها مجندبه، كلها جنادب يعني مو هيك ما بيها ورد. شوفوا ما شاء الله هاي كلها. عندنا هنا الجهنمي، هذا جهنمستان. شوفوا ما شاء الله. هنا الجوري عندك، هذا الجوري العراقي. هذا اللون الأحمر ما شاء الله. عندنا هنا الجاتروفا، خلينا نجي لكم من هاي الصفحة لأن الشمس من هناك. شوفوا هاي الجاتروفا ارتفاع تقريبا 1.5 متر، ومزهرة ما شاء الله كلش تزييرها حلو. عندك هنا الياسمين الأحمر. عندنا هنا التكي ما شاء الله. شوفوا التكي، هذا حمل التكي كله حمل جاي يصير أحمر. تعالوا أراويكم بعد، خلنا نطلع من هاي الهوسة، اكو بعد شغلات. عندك هنا عين البزون، عين البزون الشجري هذا. وهاي حنة بغداد موجودة عندنا. عندنا هنا بخور تقريبا ارتفاعه متر، هذا البخور. عندنا هنا المتسلق النسرين هذا. هاي هنا حمضيات. هذا جهنمي. وعندنا هنا الصدام. شوفوا ما شاء الله ارتفاع كلش عالي وحلو، كله مزهر هذا الصدام. وهنا الراسقي، هذا الراسقي السوري. عندك هنا كف مريم الكويتي هذا. تعالوا خلينا نراويكم بعد. قلنا لكم هنا عندنا هذا المتسلق. ما شاء الله هم كله جنادب. شوفوا هذا كله جنادب. تعالوا راويكم بعد. هنا عندنا الزام بس صغار ناصيات. دمعة الطفل هاي. وهنا الجوري السلطان العراقي العطري. شوفوا ما شاء الله كله جنادب وكله ورد وخشنات، شتلات خشنات. بس ما اسولف لكم على العطر، كلش عطره حلو، يقول ماي ورد. شوف عندك هنا الجوري الإيراني هذا، هناك هم جوري سلطاني هذا العراقي. ورد الجمال. هنا أرض. عندنا هنا لالنجي الصيني، القزمي الصيني هذا. هنا رمان. تعالوا راويكم بعض الشغلات. هنا الجهنمي هذا لون البنفسجي، وهنا القزمي جهنمي القزمي. تعالوا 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 خليني اراويكم شغلات بعد. اوليفيرا هنا عندنا هاي. ورد الصباح هذا. وهنا عندنا النعناع. خليني اراويكم هاي الشغلات اللي هنا. شوفوا ما شاء الله. هاي هنا فلفل باذنجان وطماطة، فلفل حار واكو بارد. هنا شوكة المسيح هاي. وهنا عندنا شمشار، وهذا يسمونه قرنفل عراقي. تعالوا اراويكم بعض الشغلات. اكاسيا هاي. خلينا نختم. هنا عندنا هذا العنب، تسلاقات صغار هذن هواي وصلنا عليهن. هذا العنب كمية قليلة هنا عندنا، ما عندنا هواي. هذا العنب صغار، اللي يحب يجي اهلا وسهلا به. تعالوا اراويكم بعض الشغلات. هذا كله ياس هنا عندنا. خلنا اراويكم شغله كلش حلوان عجبتني الصراحة. هاي القعدات، هاي كلها من هاي القعدات. شوفوا ما شاء الله. شوف هسه هاي، شوفوا هذه، وشوف هذن القعدات حلوات كلش حلوات. وهاي الطاولات عوديك ملاتين كلش حلوات، بس شغل حلو ومرتب وقوي. هاي العدة قاع، عنده حديقة يريد يسوي له قعدة حلوة ياخذ من هذنه. هنا عندنا البيت موس، وهذن هنا هذا يصير سقف. هذا القصب ينفتح ويصير سقف العفو. وعندنا هذا السياج تقريبا ارتفاعه 1.5 متر، لا 2 متر تقريبا ارتفاعه. هذا السياج 2 متر، كلش حلو ومرتب هذا السياج. عندنا هذا البيت موس هم، بس انا عجبني هذا كلش حلو ومرتب. تسوي لك من عنده مكان حلو، قاعدة حلوة خاصة. هنا سنادين عندنا هاي جابوهن جدد، هاي اليوم اجن جدد السنادين هذين. هاي الاحواض ان شاء الله يعجبكم الفيديو، لا تنسونا لايك والاشتراك بالقناة. في امان الله.